عبد الله الرضيع اللي اسمه ظل يكبر، كتب بالطف رسالة وكان خطها احمر. تهيأ للحرب من كان عمره قماط. الله، جميل. تهيأ للحرب من كان عمره قماط، وصوته بالمعسكر كان نسد يزهر. ايش تتوقعون من يدعي يرد الله؟ ايش تتوقعون من يدعي يرد الله؟ برز للسوء لكن ما لفظ مضطر، واما اللي يجيب المضطر اذا دعا ما لفظ مضطر. برز للسوء لكن ما لفظ مضطر. يقول له حسين، يقول له حسين: بويا بوجهك القى الخير، وجهك ما اريد يلاقي وجه الشر.